اليوم غادي نوري لكم الفرق بين التغطية الصحية والدفتر الصحي. الدفتر الصحي هو هاد الكتاب كتشدو من المكتبة، ولا هاد الكتاب كيعطيو لكم مع شهادة البكالوريا. هاد الكتاب كتشريه فاش كيكون التلميذ باقي صغير، كيبقى معاه طول السنوات الدراسية. والناس مثلا الناس ديال البكالوريا لي باك ليبر ما كيكونش عندهم، كيخصهم يمشيو للمكتبة يشريو هاد الدفتر الصحي. والدفتر الصحي تقريبا الثمن ديالو كيكون بين 3 دراهم و5 دراهم، كيكون واحد الكتيب صغير صافي. الطالب كيكتب فيه بحال دابا الناس ديال البكالوريا حرة، كيكتب فيه الاسم ديالو والرقم الوطني صافي، وكيجمعو مع الأوراق الأخرى. هاد الدفتر راه موجود في جميع المكتبات. يقول لي هاد الدفتر الصحي كيكون الشكل ديالو هكا، ولا راه فيهم مختلفين في الأشكال. دابا غنوري لكم الطريقة باش تسجلوا في التغطية الصحية للطالب. التغطية الصحية شحال من طلبة كيواجهو فيها المشكل. غادي نوري لكم ان شاء الله التسجيل في التغطية الصحية، ونوري لكم المدارس والمعاهد اللي موفرة لهم التسجيل في التغطية الصحية. راه ماشي التغطية الصحية راه موفرة في جميع المدارس. اول حاجة غادي نديرو غادي ندخلو لجوجل، غادي نطابيو CME بوان بوان gouv بوان ما. بعد ذلك غندير الريسيرش، غادي يطلع لينا اول باج، غنكليكيو على امو، طلع لنا هنا. حنا غنديرو رقم البطاقة الوطنية تاع الطالب. هذا غير باغ اكزومبل ماشي البطاقة. غنمشيو هنا لإيطابليسمون بيبليك ولا بريفي، غنختارو المدينة اللي غنتسجلو فيها، مراكش مثلا. هنا غادي نشوفو المشكل اللي كيواجهو دابا جميع الطلبة، ان الجامعات غير مكاينينش في هاد لاباز دوني ديال لو سيت، مفيهاش فيه غير المدارس والمعاهد وبعض لي زيكول، وهادشي اللي كاين فيها. هاد المشكل كنلقاو، هاد المشكل غير موفر للطلبة في الجامعات المغربية. موفر ليهم دابا مثلا غير في المدارس، في بعض المدارس العمومية وفي بعض المدارس الخاصة. كنوريكم على ليطاب التسجيل ديالو. مثلا هنا لاني تاع الباك، كنعاودو هنا رقم البطاقة الوطنية، كنجيو تاني هنا كنعاودو كنديرو الفوق سويفي تاني، كنجيو هنا كنعاودو تاني رقم البطاقة الوطنية، كنعاودو هنا جميع المعلومات اللي عندنا. هذا غير باغ اكزومبل، ماشي الرقم ماشي الرقم لاكارت ديال هذاك. عاد الشرح كنشرحو لكم من هاد الطريقة. المهم هنا غادي هاد المرحلة غير هاد المرحلة غير ضرورية بالنسبة للطلبة اللي ما عندهمش بلا ما يحلو، ما عندهمش بلا ما يحلو في هاد ليطاب، حيت ما يمكنش يتسجلو، حيت لاباز دوني ديال السيت ما فيهاش غير متوفر، ما فيهاش الجامعات. مثلا هنا كل الكليات اللي كاين في مراكش هنا ما كاينش لاباز دوني ديال هاد الموقع الخاص بالتغطية الصحية. حنا اش جينا نشرحو لكم. مثلا هذا بين غادي خاص يكون الطلبة، بعض الطلبة ولا بعض الطلبة اللي غادي يكون دايرين بعض المدارس، وغادي يطلبوا منهم التسجيل في هذا الرابط الخاص بالتغطية الصحية. الطريقة سهلة كما وريناها من الأول. كتدخل للسيت، كتدخل لجوجل، كطابي الاسم تاع الموقع، كطلع لك كتسجل عادي، وكتختار المدرسة ديالك وكتختار المعلومات ديالك. فيها 4 لي زيتاب راه باينين الفوق حدا سفيرو. هنا كنتمنى اننا شرحنا للطلبة وورينا لهم انه الفرق بين التغطية الصحية والدفتر الصحي. الدفتر الصحي راه ماشي هو التغطية الصحية. الدفتر الصحي هو واحد الكتاب كياخدو الطالب، كياخدو التلميذ فاش كياخدو الانسان فاش باقي تلميذ، من صغرو كيشريه
كيبقى تابعو، يعني داك الدفتر كيدونو فيه المديرين إلا كان داك الطالب يعني مرض مزمن مثلا كيفاش يتعاملوا معاه. إلا طاح كيمشيو لداك الدفتر الصحي، واش زعما راه كيلقاو فيه المعلومات على داك المرض ديال داك الطالب، أن داك الطالب يعني مريض أصلا فيه هداك المرض. يعني هادشي باش الفرق بين، وبالنسبة للفرق بين التغطية الصحية والتغطية الصحية يعني لامو يعني بحال التغطية الصحية ديال بعض يعني كيستافد منها الطالب. يعني إلا مشى للمستشفيات العمومية يعني كيدلير بالبطاقة الوطنية أنه يلزم أنه هنا مسجل يعني في لاباز دوني ديال الموقع الخاص بالتغطية الصحية. يعني الطريقة ساهلة، يعني مكتحتاج شي صعوبات ولا. يعني كنتمنى الطلبة، كنتمنى نفيدكم في الشرح. يعني المهم شي طالب يعني كيتواجه شي مشكل ولا شي حاجة يطرحو في كومونتير، إن شاء الله نجاوبوه. مرحبا بكم، مرحبا بالجميع.